اذا هي تلبية لدعوة خوتنا تاع مغنيه فيما يخص مساندة القضية الفلسطينية، وكذلك مساندة خوتنا تاع الصحراء الغربية، خوتنا تاع بوليزاريو في تقرير المصير. اليوم جينا باش نساعدوهم وندعموهم في هذه الالتفاته الطيبة. الجزائر دائما مع الشعوب التي تقرر مصيرها على غرار يعني خوتنا تاع الصحراء الغربية وبوليزاريو، وكذلك دائما وابدا مع القضية الفلسطينية. اليوم الحمد لله رانا جيناكم انتم باش نحضروا معكم هذه يعني هذا التدعيم المعنوي من طرف شباب مغنيه فيما يخص القضية الفلسطينية والصحراء الغربية. شو تقول؟ داعمين القضية الفلسطينية ودائما مع فلسطين الحمد لله، وندعم القضية الصحراء. علي علي.